راح اشوي السيارة والبيها كله. واحد، اثنين، ثلاثة. هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم علوش المحترف. لايك واشتراك للفيديو وكنا ممنون من عندكم. طبعا حبايب قلبي، بدي سلسلة جديدة اسمها خباثة time. okay، هاي السلسلة ان شاء الله اكون انا خبيث واسوي دقات ناقصة بالعالم. طبعا والقرآن شكلكم حوالي صار لي 4 ساعات او 5 ساعات اتصور، يلا لقيت 3 لقطات او 4 لقطات حلوة. صح الفيديو صغير، بس هاي مثل ما يقول كبدائية. ان شاء الله اذا عجبكم هذا الشيء ان شاء الله اسوي لكم اياه من 10 دقائق فما فوق. الفيديو تعبني والله كلش هواي، كلش يعني بشكل مو طبيعي. ناس القاها يعني جامدة، ناس القاها ما تحكي، ناس المهم يعني ضبطت كم، مثل ما يقول كم خباثة او كم مقلب. بس لكم والله تعبت من الضحك لحد الان انا تعبان. فاذا تريد تقدر تعبي هذا كله من الضحك، okay، حط لي لايك واشترك بالقناة اذا ما مشترك وشارك الفيديو. والله العظيم والله العظيم ما تخسر اي شيء، ولا يكهربك اللايك ولا المشاركة تكهربك. انط لايك وسوي مشاركة للفيديو. وخلنا اقول لكم شغلة واحدة، ترى قناتي بيها خلل، ما تدز اي اشعار للمشتركين مالات اللي وياي. 62,000 مشترك، شغلكم جزء 200 اشعار يوصل له 300 اشعار، والباقين كلها ماكو. يعني القناة ماتت بشكل مو طبيعي. شلون اعالج هذا الغلط ما اعرف لحد الان ابد الصراحة يعني والله. فاريد دعمكم وياي، وهاي الحلقة كلش حلوة. اذا عجبتكم اشتراك ولايك، وحط لنا تعليق شنو رايك بالموضوع ويا موقف ضحكك. تابع الفيديو عزيزي. واحب انوه على شغلة واحدة، استخدمت الحساب مال بنية، سميتها ايات واستخدمته. راح تقول لي ليش؟ لان هذا الحساب جزء من المقلب راح يصير جزء من السلسلة ان شاء الله، هاي اسمها خباثة time. فحبايب قلب اللي اريده من عندكم لا حد يقلب التعليقات شنو حساب بنية وما اعرف شنو. ما سويته بحساب الاصلي، سويته بحساب بنية حتى يصير المقلب احلى. فان شاء الله هاي السلسلة مال خباثة time تعجبكم، وتابع الفيديو. Peace up, A-Town. Yeah. Okay. Let's go. دك هيك البنية مظلومة ببجي، والله العظيم ما ادري هيك البنية مظلومة ببجي، والله العظيم. هاي تحكي شلونك؟ انا ما دا احكي وشلعوا قلبي. الله يا الله. نزلنا ابو شنكي. ولا وين بدك؟ الصراحة نزلك. ايات اللي بدها تنزلنا مش school. يلا يلا school. وينك وين school؟ وين رايح؟ على البحر. إيه ارجع يا بنت يا بنت. إيه وين موديتنا؟ كل واحد ينزل لحاله. هاي موديتنا على البحر. انا لغيت. وانا لغيت وين رجعت. يقطع عمرك. في ناس ما لها غريب. ارجع على البيوت، ارجع. انا رجعت على البيوت. اخ بطني. ايوه وين ودتنا؟ لخبطتنا. عجيب لماسة. ليش هيك بتعمل؟ بدنا سلاح، بدنا سلاح. هاي من اول سلاح. انت اللي انا فصلت طوال. فصلتها يا اخويا. انا فصلت على السريع. ايوه على السريع. قاعد بدور على بيت انا فيش. طبعا هنا زعجتهم هواي، هذا اجى راح يضربنا قنبله ويجي. يجي معاهم جارتنا. راح يقتلنا راح يقتلنا برمانه. لا تنزل بنزين. شلونك؟ في ناس. انا طلع ملزقه فيا، بدي ارمي عليها قنبله ملزقه فيا. يا ابوك والله لا موتك، بس لو ماشي. مين معه قنبله يرمي عليه؟ مش انا. خلاص ايه. في الطنجرة بتموت؟ الطنجرة بتموت. انا اسف خلاص، اسف اهدي. طيب اضربيها. ايوه اضرب. دير بالكم تسرق السيارة تشرد هسه، اوعى تسرق السيارة، اوعى ترمي عليكم قنبلة. اشرد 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 اشرد. تعالي تعالي. يصل معي، تعال يصل معي. اوعى تفجر فجرتيها. خذيت المحامس ولا. اسكتي معي. اياها هسه بجيب لها قنبلة برجيها. تعالي جاي، تعالي جاي. سيبوكوا منها. الزون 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 يلا. طلعت. يبا شو سوى؟ تعال. كنت أشوف. اسكتي هسه انا بحكي كمان. رقم لا تحكي رقم 2، رقم 2 لا تحكيوه. بلو من عندي خربوا. رقم 2 لا تحكيوه. حرام، خلينا نساعدها، حرام حرام. لا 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 لا. طبعا هنا انا راح اسوي دقة ناقصة مو طبيعية. ايش راح اسوي؟ فتحت قنبلة، okay، راح اشوي السيارة والبيها كله. واحد اثنين ثلاثة دف. اخ بطني. خطية خطية بابا. لا لا ما يصير هالحكي هذا. طحت. طبعا بنهاية الفيديو احب انوه على شغلة واحدة، ان انا ما اخذ رايهم قبل لا انزل الفيديوهات، فلا حد يجي بالتعليقات يقول لي تضحك على العالم وكذا وما اعرف شنو. السلسلة ان شاء الله الجديدة راح ابدي بيها بين فترة وفترة انزل فيديو خباثة time، يعني اسوي دقات ناقصة بالعالم وهاي. فاذا حبيت هاي السلسلة ان شاء الله استمر بها، واذا ما حبيتوها هم ما استمر بها. بس ان انا اشوفها سلسلة كلش حلوة، يعني كيف لك الحسين فحطت من الضحك، متت ضحكت اليوم ضحك مو طبيعي، حتى حلقة مجانا من الضحك. فاريده من عندك يشارك الفيديو وتنطينا احلى like، وبعيون ان شاء الله انزلكم سلاسل جديدات، وان شاء الله اكو سلسلة جديدة هم راح انزلها بالقناة، هم سلسلة ان شاء الله حلوة. بس هاي السلسلة يعني اشوفها كلش حلوة، اي التغيير بالقناة، يعني تشلبنا شروحات game شروحات game. فلا اريده من عندك حبيب قلبي شارك الفيديو، وكون انا ممنون من عندك، وفي امان الله.